وشنو عمي عمر؟ وشنو عمي عمر؟ وشنو شو تهضر؟ هذيك تاع التريسينتي اللي تطلع وتهبط. واسمها هذيك؟ بطونة. والله ما عرفت. بوتونه. واش نديرها موديل هنا في كارنو؟ والله ما تاع وحده. وحبيت ندير l'ascenseur هنايا. إيه. مازال كاين يتعاود فيها. ها؟ وجهك الصحيح مازالك تعاود فيها. نعاود نكذبوا. واش اللي كتب؟ كاين l'ascenseur هنا في كارنو في العباديه. بصح انا حبيت انا خلينا كاين l'ascenseur. ما كانش. في العطاف كاينه، في العطاف. في العطاف، في المحكمه، في المحكمه. في المحكمة. وانا حبيت ندير l'ascenseur هنا. حنا ولا ندير deuxième محكمة هنايا. ندير محكمة هنا. آه. إيه. deuxième محكمة هنا من الجزائريين. تسمى خدعتك انا عمي عمر. ها؟ خدعتك. خدعني في l'ascenseur. خدعتك. او خدعك وخلوني. انت ما تنجمش تطلع منه. هاو. تسمى خدعتك في l'ascenseur. l'ascenseur. هذا الشيء كاع درناه بقات l'ascenseur برك و... l'ascenseur اخويا، درنا l'ascenseur وانا متكيسي. اه oui، هذه هي. وعمي عمر، في حالة واذا ما درناش l'ascenseur؟ الزقات على الزقات. dédicace فيها. فيها. اه ربي معنا. راك تشوفها مراد، راك تشوفها مراد واش رانا نعاني، راك تشوف. عمي عمر قالها. انا متربي في الدير وكنت على كل حال طلعت في تاع la gare هذه. تاع la gare. اه. ايه هذه la gare. La gare d'Alger. ايه la gare d'Alger. صح، واش هو اللي ديرها لك؟ شحال من بلاصة باغي يدير لك ها؟ فيها؟ انا نقول لك غير trois places، انا والمراة والطفل. وال bébé. ها؟ انت والمراة والطفل. والطفل ليه trois places. تطلعوا وتهبطوا. ايه. لا لا والله ما طلعت المحل هذا. trois. على كبرك تولي تلعب ب l'ascenseur، على كبرك. ها؟ على كبرك تلعب ب l'ascenseur، تطلع وتهبط. تيليفيريك مليحة. tapis roulant هذاك، tapis roulant اللي يمشيك هذا. tapis هذاك tapis magique ماهوش الاولى. Tapis magique، tapis magique. هذاك tapis magique هذاك. العب العب. استغل مراد، استغل مراد، استغل، نعم استغل. Tapis magique. دوك على كبروا 88 سنة ولا يجيب بينا الوقت. المافيا تاع الحراس زعل عليه. نعرفوا الحقيقة نقولوا جيبوا لنا الوقت. تجيب بينا الوقت صح. هو اللي نفقت لك. تفضل. طلعت في la tour Eiffel تاع باري ولا ما طلعت فيها؟ La tour Eiffel طلعت فيها عمي عمر. اه. طلعت ولا ما طلعت؟ طلعت فيها. ما لا طلعنا، واش نعم طلعت؟ طلعت من 2000 وانا طلع فيها. يا صراحة كنت ما جيت. خليني نسقسيك عمي عمر. ها؟ نسقسيك معليش. الحين انت مرحي. ايه. الحديد تاع la tour Eiffel منين؟ ها؟ الحديد تاع la tour Eiffel. الحبيبة. الحديد هذاك الحديد تاع la tour Eiffel. مبريره هذاك. خليني نقول لك مالا، خليني نقول لك هذا. مبريره. مبريره هنا. ايه مبريره. خليني نقول لك حاجة. جبل الزكار تاع مليانة كان فيه المينا البكري. ها؟ كاين في زكار. في زكار في مليانة. دابا الحديد هذاك تاع la tour Eiffel جابوه الفرنسيس من جبل زكار. منا. من مليانة، من ولاية عين دفله. مبريره. مبريره هو الحد نقولوا بالروميه فرنسي. مازالوا les câbles كيما كانوا يدوا لل port تاع البني حوا. ايه كان تسمع، كان في المينا تما ما نعرفش. ايوا. مازال.